بسم الله الرحمن أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك سبحان الله. وقل إن الباطل كان زهوقا
Subhanallah, subhanallah, mashallah. فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. فبأي رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان.
بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله سبحان الله الرحمن الرحيم سبحان الله ما شاء الله مالك يوم سبحان الله ما شاء الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا سبحان الله